الصدارة الإعلامية تقدم إهداء من شاعر الحكمة الشاعر الكبير بخيت السناني إلى أخيه وصل الله عقل الفقيه السلمي. أداء المنشد عذب الجحادل. الله يحييكم بحفل ابن عقل كيد الخصوم، أهل اللزوم اللي على المقف يسدون اللزوم، ضيوفهم على المعزة كل ليل وكل يوم، ريف الضيوف اللافية بالماكل وبالمشربي. ومبروك يا إبراهيم يا الوافي ويا الشهم الكريم، عسى السعادة دايم بدنياك والفرحة تقيم، وتعيش في عز وغناه من نعيم إلى نعيم، وتشوف ذريتك والأحفاد يا الحر لبي. يا مرحبا بضيوفنا اللي شرفونا بالوعد، عداد ذعذع الهبوب وقوة زلزال الرعد، من لا حضر عذره معه لو الوعد مثل العهد، ظروف خلق الله تصرفها بعكس اللي تبي. مبروك يا نسل الشيوخ اللي لهم ظل وذرى، اهل الشجاعة والكرم نخبة مشايخ وامراء. يا مرحبا ترحيبة يدري بها اللي ما درى، ترحيب صام المنهل المجوب باهل الواجب. الله يحييكم بحفل ابناء عقل كد الخصوم، اهل اللزوم اللي على الموقف يسدون اللزوم، ضيوفهم على المعازة كل ليل وكل يوم، ريف الضيوف العافية بالماكل وبالمشربي. عقل زبون المرجلة لجد مفاعل الرجال، دون القبيلة ينثني ويعزها في كل حال، فالمرجلة وامورها كامل ولله الكمال، اهم شيء ان القبيلة تنتصر ما تغلبي. والشيخ تركي له مع اهل المعرفة وجن وجاه، مشرف الربعة وفي المقف يشرف من نصر، شيخ على وضح النقا وانقال له علم احتماه، الله يعزك يا الامير ويا عريب المنسبي. ومبروك يا ابراهيم يا الوافي ويا الشم الكريم، عسى السعادة دايم بدنياك والفرحة تقيم، وتعيش في عز وغناه من نعيم الى نعيم، وتشوف ذريتك والاحفاد يا الحر لبي. وما اقول غير الله يديم افراح ذرية مطر، اهل الكرامة والشهامة والحمية والسطر، حماية المقف بوقت الضيق ودروع الخطر، نظراتهم دايم بعيدة مبعدة ما تقربي. شيخة مطر شيخة على عهد الملك عبد العزيز، الحاكم اللي هيبته ضمت قلوب الانجليز، الشيخة اللي راس فيها القوم في وقت وجيز، من دون ربعه راعي الفزعة وراعي المطلبي، فيهم شجاعة عنتر العبسيل يا شف السيوف، فيهم كرامة حاتم الطايل يا شف الضيوف، انت عبين الخيل بالميدان ما فيهم ضعوف، واختامها صلى الله وسلم على وجه النبي، واختامها صلى الله وسلم على وجه النبي. يا مرحبا بضيوفنا اللي شرفونا بالوعد، عداد ذعذع الهبوب وقوة زلزال الرعد، من لا حضر عذره معه لو الوعد مثل العهد، ظروف خلق الله تصرفها بعكس اللي تبي. مبروك يا نسل الشيوخ اللي لهم ظل وذرى، اهل الشجاعة والكرم نخبة مشايخ وامراء. يا مرحبا ترحيبة يدري بها اللي ما درى، ترحيب صام المنهل المجوب باهل الواجب. الله يحييكم بحفل ابناء عقل كد الخصوم، اهل اللزوم اللي على الموقف يسدون اللزوم، ضيوفهم على المعزة كل ليل وكل يوم، ريف الضيوف العافية بالماكل وبالمشربي. عقل زبون المرجلة لجد مفاعل الرجال، دون القبيلة ينثني ويعزها في كل حال، فالمرجلة وامورها كامل ولله الكمال، اهم شيء ان القبيلة تنتصر ما تغلبي. والشيخ تركي له مع اهل المعرفة. نعرفه وجه وجاه مشرف الربعه، وفي الموقف يشرف من نصاه. شيخ على وضح النقا وانقال له علم احتماه، الله يعزك يا الامير ويا عريب المنسبي. ومبروك يا ابراهيم يا الوافي ويا الشم الكريم، عسى السعادة دايم بدنياك والفرحه تقيم، وتعيش في عز وغناه ومن نعيم الى نعيم، وشوف ذريتك والاحفاد يا الحر لبي. وما اقول غير الله يديم افراح ذرية مطر، اهل الكرامة والشهامه والحمية والسطر، حماية المقف بوقت الضيق ودروع الخطر، نظراتهم دايم بعيدة مبعده ما تقرب. شيخة مطر شيخه على عهد الملك عبد العزيز، الحاكم اللي هيبته ضمت قلوب الانجليز، الشيخه اللي راس فيها القوم في وقت وجيز، من دون ربعه راعي الفزعه وراعي المطلبي، فيهم شجاعة عنتر العبسيل يا شاف السيوف، فيهم كرامة حاتم الطايل يا شاف الضيوف، متعبين الخيل بالميدان ما فيهم ضعوف، واختامها صلى الله وسلم على وجه النبي، واختامها صلى الله وسلم على وجه النبي. يا مرحبا بضيوفنا اللي شرفونا بالوعد، عداد ذعذع الهبوب وقوة زلزال الرعد، من لا حضر عذره معه الاول وعد مثل العهد، ظروف خلق الله تصرفها بعكس اللي تبي. مبروك يا نسل الشيوخ اللي لهم ظل وذرى، اهل الشجاعة والكرم نخبة مشايخ وامراء، يا مرحبا ترحيبة يدري بها اللي ما درى، ترحيب صامل من هل المجوب باهل الواجب. الله يحييكم بحفل ابناء عقل كد الخصوم، اهلها اللزوم اللي على الموقف يسدون اللزوم، ضيوفهم على المعازة كل ليل وكل يوم، ريف الضيوف العافية بالماكل وبالمشربي، عقل زبون المرجلة لجد مفاعل الرجال، دون القبيلة ينثني ويعزها في كل حال، فالمرجلة وامورها كامل ولله الكمال، اهم شيء ان القبيلة تنتصر ما تغلبي. والشيخ تركي له مع اهل المعرفة وجه وجاه مشرف الربعه، وفي الموقف يشرف من نصاه. شيخ على وضح النقا وانقال له علم احتماه، الله يعزك يا الامير ويا عريب المنسبي. ومبروك يا ابراهيم يا الوافي ويا الشم الكريم، عسى السعادة دايم بدنياك والفرحه تقيم، وتعيش في عز وغناه ومن نعيم الى نعيم، وشوف ذريتك والاحفاد يا الحر لبي. وما اقول غير الله يديم افراح ذرية مطر، اهل الكرامة والشهامه والحمية والسطر، حماية المقف بوقت الضيق ودروع الخطر، نظراتهم دايم بعيدة مبعده ما تقرب. شيخة مطر شيخه على عهد الملك عبد العزيز، الحاكم اللي هيبته ضمت قلوب الانجليز، الشيخه اللي راس فيها القوم في وقت وجيز، من دون ربعه راعي الفزعه وراعي المطلبي، فيهم شجاعة عنتر العبسيل يا شاف السيوف، فيهم كرامة حاتم الطايل يا شاف الضيوف، متعبين الخيل بالميدان ما فيهم ضعوف، واختامها صلى الله وسلم على وجه النبي، واختامها صلى الله وسلم على وجه النبي. يا مرحبا بضيوفنا اللي شرفونا بالوعد، عداد ذعذع الهبوب وقوة زلزال الرعد، من لا حضر عذره معه الاول وعد مثل العهد، ظروف خلق الله تصرفها بعكس اللي تبي. مبروك يا نسل الشيوخ اللي لهم ظل وذرى، اهل الشجاعة والكرم نخبة مشايخ وامراء، يا مرحبا ترحيبة يدري بها اللي ما درى، ترحيب صامل من هل المجوب باهل الواجب. الله يحييكم بحفل ابناء عقل كد الخصوم، اهل اللزوم اللي على الموقف يسدون اللزوم، ضيوفهم على المعازة كل ليل وكل يوم، ريف الضيوف العافية بالماكل وبالمشربي، عقل زبون المرجلة لجد مفاعل الرجال، دون القبيلة ينثني ويعزها في كل حال، فالمرجلة وامورها كامل ولله الكمال، اهم شيء ان. شريفه وجه وجاه مشرف الربعه وفي الموقف يشرف من نصاه. شيخ على وضح النقا وانقال له علم احتماه، الله يعزك يا الامير ويا عريب المنسبي. ومبروك يا ابراهيم يا الوافي ويا الشهم الكريم، عسى السعادة دايم بدنياك والفرحه تقيم، وتعيش في عز وغناه ومن نعيم الى نعيم، وتشوف ذريتك والاحفاد يا الحر لبي. وما اقول غير الله يديم افراح ذرية مطر، اهل الكرامة والشهامه والحمية والسطر، حماية المقف بوقت الضيق ودروع الخطر، نظراتهم دايم بعيدة مبعده ما تقرب. شيخة مطر شيخة على عهد الملك عبد العزيز، الحاكم اللي هيبته ضمت قلوب الانجليز، الشيخة اللي راس فيها القوم في وقت الوجيز، من دون ربعه راعي الفزعه وراعي المطلبي، فيهم شجاعة عنتر العبسيل يا شاف السيوف، فيهم كرامة حاتم الطايل يا شاف الضيوف، متعبين الخيل بالميدان ما فيهم ضعوف، واختامها صلى الله وسلم على وجه النبي، واختامها صلى الله وسلم على وجه النبي. يا مرحبا بضيوفنا اللي شرفونا بالوعد، عتاد ذعذع الهبوب وقوة زلزال الرعد، من لا حضر عذره معه الاول وعد مثل العهد، ظروف خلق الله تصرفها بعكس اللي تبي. مبروك يا نسل الشيوخ اللي لهم ظل ذرا، اهل الشجاعة والكرم نخبة مشايخ وامراء، يا مرحبا ترحيبة يدري بها اللي ما درى، ترحيب صامل من هل المجوب باهل الواجب. الله يحييكم بحفل ابناء عقل كد الخصوم، اهل اللزوم اللي على الموقف يسدون اللزوم، ضيوفهم على المعازة كل ليل وكل يوم، ريف الضيوف العافية بالماكل وبالمشربي، عقل زبون المرجلة لجت مفاعل الرجال، دون القبيلة ينثني ويعزها في كل حال، فالمرجلة وامورها كامل ولله الكمال، اهم شيء ان القبيلة تنتصر ما تغلبي. والشيخ تركي له مع اهل المعرفة وجه وجاه مشرف الربعه وفي الموقف يشرف من نصر، شيخ على وضح النقا وانقال له علم احتماه، الله يعزك يا الامير ويا عريب المنسبي. ومبروك يا ابراهيم يا الوافي ويا الشهم الكريم، عسى السعادة دايم بدنياك والفرحه تقيم، وتعيش في عز وغناه ومن نعيم الى نعيم، وتشوف ذريتك والاحفاد يا الحر لبي. وما اقول غير الله يديم افراح ذرية مطر، اهل الكرامة والشهامه والحمية والسطر، حماية المقف بوقت الضيق ودروع الخطر، نظراتهم دايم بعيدة مبعده ما تقرب. شيخة مطر شيخة على عهد الملك عبد العزيز، الحاكم اللي هيبته ضمت قلوب الانجليز، الشيخة اللي راس فيها القوم في وقت وجيز، من دون ربعه راعي الفزعه وراعي المطلبي، فيهم شجاعة عنتر العبسيل يا شاف السيوف، فيهم كرامة حاتم الطايل يا شاف الضيوف، متعبين الخيل بالميدان ما فيهم ضعوف، واختامها صلى الله وسلم على وجه النبي، واختامها صلى الله وسلم على وجه النبي. يا مرحبا بضيوفنا اللي شرفونا بالوعد، عتاد ذعذع الهبوب وقوة زلزال الرعد، من لا حضر عذره معه الاول وعد مثل العهد، ظروف خلق الله تصرفها بعكس اللي تبي. مبروك يا نسل الشيوخ اللي لهم ظل ذرا، اهل الشجاعة والكرم نخبة مشايخ وامراء، يا مرحبا ترحيبة يدري بها اللي ما درى، ترحيب صامل من هل المجوب باهل الواجب. الله يحييكم بحفل ابناء عقل كد الخصوم، اهل اللزوم اللي على الموقف يسدون اللزوم، ضيوفهم على المعازة كل ليل وكل يوم، ريف الضيوف العافية بالماكل وبالمشربي، عقل زبون المرجلة لجت مفاعل الرجال، دون القبيلة ينثني ويعزها في كل حال، فالمرجلة وامورها كامل ولله الكمال، اهم شيء ان القبيلة. ما تطلبي. والشيخ تركي له مع أهل المعرفة وجه وجاه مشرف الربعة، وفي الموقف يشرف من نصاه. شيخ على وضح النقا وانقال له علم احتماه، الله يعزك يا الأمير ويا عريب المنسبي. ومبروك يا إبراهيم يا الوافي ويا الشهم الكريم، عسى السعادة دايم بدنياك والفرحة تقيم، وتعيش في عز وغناه ومن نعيم إلى نعيم، وتشوف ذريتك والأحفاد يا الحر لبي. وما أقول غير الله يديم أفراح ذرية مطر، أهل الكرامة والشهامة والحمية والسطر، حماية الموقف بوقت الضيق ودروع الخطر، نظراتهم دايم بعيدة مبعدة ما تقرب. شيخة مطر شيخة على عهد الملك عبد العزيز، الحاكم اللي هيبته ضمت قلوب الانجليز، الشيخة اللي راس فيها القوم في وقت وجيز، من دون ربعه راعي الفزعة وراعي المطلبي، فيهم شجاعة عنتر العبسيل يا شاف السيوف، فيهم كرامة حاتم الطهيل يا شاف الضيوف، متعبين الخيل بالميدان ما فيهم ضعوف، واختامها صلى الله وسلم على وجه النبي، واختامها صلى الله وسلم على وجه النبي. يا مرحبا بضيوفنا اللي شرفونا بالوعد، عداد ذعذع الهبوب وقوة زلزال الرعد، من لا حضر عذره معه الاول وعد مثل العهد، ظروف خلق الله تصرفها بعكس اللي تبي. مبروك يا نسل الشيوخ اللي لهم ظل وذرى، اهل الشجاعة والكرم نخبة مشايخ وامراء، يا مرحبا ترحيبة يدري بها اللي ما درى، ترحيب صامل من هل المجوب باهل الواجب. الله يحييكم بحفل ابناء عقل كد الخصوم، اهلها اللزوم اللي على الموقف يسدون اللزوم، ضيوفهم على المعازة كل ليل وكل يوم، ريفة الضيوف العافية بالماكل وبالمشربي، عقل زبون المرجلة لجد مفاعل الرجال، دون القبيلة ينثني ويعزها في كل حال، فالمرجلة وامورها كامل ولله الكمال، اهم شيء ان القبيلة تنتصر ما تغلبي. والشيخ تركي له مع اهل المعرفة وجه وجاه مشرف الربعة، وفي الموقف يشرف من نصاه. شيخ على وضح النقا وانقال له علم احتماه، الله يعزك يا الامير ويا عريب المنسبي. ومبروك يا ابراهيم يا الوافي ويا الشم الكريم، عسى السعادة دايم بدنياك والفرحة تقيم، وتعيش في عز وغناه ومن نعيم إلى نعيم، وتشوف ذريتك والأحفاد يا الحر لبي. وما أقول غير الله يديم أفراح ذرية مطر، أهل الكرامة والشهامة والحمية والسطر، حماية الموقف بوقت الضيق ودروع الخطر، نظراتهم دايم بعيدة مبعدة ما تقربي. شيخة مطر شيخة على عهد الملك عبد العزيز، الحاكم اللي هيبته ضمت قلوب الانجليز، الشيخة اللي راس فيها القوم في وقت وجيز، من دون ربعه راعي الفزعة وراعي المطلبي، فيهم شجاعة عنتر العبسيل يا شاف السيوف، فيهم كرامة حاتم الطهيل يا شاف الضيوف، متعبين الخيل بالميدان ما فيهم ضعوف، واختامها صلى الله وسلم على وجه النبي، واختامها صلى الله وسلم على وجه النبي. يا مرحبا بضيوفنا اللي شرفونا بالوعد، عداد ذعذع الهبوب وقوة زلزال الرعد، من لا حضر عذره معه الاول وعد مثل العهد، ظروف خلق الله تصرفها بعكس اللي تبي. مبروك يا نسل الشيوخ اللي لهم ظل وذرى، اهل الشجاعة والكرم نخبة مشايخ وامراء، يا مرحبا ترحيبة يدري بها اللي ما درى، ترحيب صامل من هل المجوب باهل الواجب. الله يحييكم بحفل ابناء عقل كد الخصوم، اهل اللزوم اللي على الموقف يسدون اللزوم، ضيوفهم على المعازة كل ليل وكل يوم، ريفة الضيوف العافية بالماكل وبالمشربي، عقل زبون المرجلة لجد مفاعل الرجال، دون القبيلة ينثني ويعزها في كل حال، فالمرجلة وامورها. الشيخ تركي له مع أهل المعرفة وجه وجاه مشرف الربعة، وفي الموقف يشرف من نصاه. شيخ على وضح النقا وانقال له علم احتماه، الله يعزك يا الأمير ويا عريب المنسبي. ومبروك يا إبراهيم يا الوافي ويا الشم الكريم، عسى السعادة دايم بدنياك والفرحة تقيم، وتعيش في عز وغناه ومن نعيم إلى نعيم، وتشوف ذريتك والأحفاد يا الحر لبي. وما أقول غير الله يديم أفراح ذرية مطر، أهل الكرامة والشهامة والحمية والسطر، حماية المقف بوقت الضيق ودروع الخطر، نظراتهم دايم بعيدة مبعدة ما تقرب. شيخة مطر شيخة على عهد الملك عبد العزيز، الحاكم اللي هيبته ضمت قلوب الانجليز، الشيخة اللي راس فيها القوم في وقت وجيز، من دون ربعه راعي الفزعة وراعي المطلبي، فيهم شجاعة عنتر العبسيل يا شاف السيوف، فيهم كرامة حاتم الطايل يا شاف الضيوف، متعبين الخيل بالميدان ما فيهم ضعوف، واختامها صلى الله وسلم على وجه النبي، واختامها صلى الله وسلم على وجه النبي. يا مرحبا بضيوفنا اللي شرفونا بالوعد، عتاد ذعذع الهبوب وقوة زلزال الرعد، من لا حضر عذره معه لو الوعد مثل العهد، ظروف خلق الله تصرفها بعكس اللي تبي. مبروك يا نسل الشيوخ اللي لهم ظل ذرا، أهل الشجاعة والكرم نخبة مشايخ وأمراء، يا مرحبا ترحيبة يدري بها اللي ما درى، ترحيب صامل من هل المجوب بأهل الواجب. الله يحييكم بحفل أبناء عقل كد الخصوم، أهل اللزوم اللي على الموقف يسدون اللزوم، ضيوفهم على المعازة كل ليل وكل يوم، رفاع الضيوف العافية بالماكل وبالمشربي، عقل زبون المرجلة لجد مفاعل الرجال، دون القبيلة ينثني ويعزها في كل حال، فالمرجلة وامورها كامل ولله الكمال، اهم شيء ان القبيلة تنتصر ما تغلبي. والشيخ تركي له مع اهل المعرفة وجه وجاه مشرف الربعة، وفي الموقف يشرف من نصاه. شيخ على وضح النقا وانقال له علم احتماه، الله يعزك يا الأمير ويا عريب المنسبي. ومبروك يا إبراهيم يا الوافي ويا الشم الكريم، عسى السعادة دايم بدنياك والفرحة تقيم، وتعيش في عز وغناه ومن نعيم إلى نعيم، وتشوف ذريتك والأحفاد يا الحر لبي. وما أقول غير الله يديم أفراح ذرية مطر، أهل الكرامة والشهامة والحمية والسطر، حماية المقف بوقت الضيق ودروع الخطر، نظراتهم دايم بعيدة مبعدة ما تقرب. شيخة مطر شيخة على عهد الملك عبد العزيز، الحاكم اللي هيبته ضمت قلوب الانجليز، الشيخة اللي راس فيها القوم في وقت وجيز، من دون ربعه راعي الفزعة وراعي المطلبي، فيهم شجاعة عنتر العبسيل يا شاف السيوف، فيهم كرامة حاتم الطايل يا شاف الضيوف، متعبين الخيل بالميدان ما فيهم ضعوف، واختامها صلى الله وسلم على وجه النبي، واختامها صلى الله وسلم على وجه النبي. يا مرحبا بضيوفنا اللي شرفونا بالوعد، عتاد ذعذع الهبوب وقوة زلزال الرعد، من لا حضر عذره معه لو الوعد مثل العهد، ظروف خلق الله تصرفها بعكس اللي تبي. مبروك يا نسل الشيوخ اللي لهم ظل ذرا، أهل الشجاعة والكرم نخبة مشايخ وأمراء، يا مرحبا ترحيبة يدري بها اللي ما درى، ترحيب صامل من هل المجوب بأهل الواجب. الله يحييكم بحفل أبناء عقل كد الخصوم، أهل اللزوم اللي على الموقف يسدون اللزوم، ضيوفهم على المعازة كل ليل وكل يوم، رفاع الضيوف العافية بالماكل وبالمشربي، عقل زبون المرجلة لجد مفاعل الرجال، دون القبيلة ينثني ويعزها في كل حال، فالمرجلة وامورها كامل ولله. كشفه وجه وجاه مشرف الربعه، وفي الموقف يشرف من نصاه. شيخ على وضح النقا وانقال له علم احتماه، الله يعزك يا الامير ويا عريب المنسبي. ومبروك يا ابراهيم يا الوافي ويا الشهم الكريم، عسى السعاده دايم بدنياك والفرحه تقيم، وتعيش في عز وغناه ومن نعيم الى نعيم، وتشوف ذريتك والاحفاد يا الحر لبي. وما اقول غير الله يديم افراح ذرية مطر، اهل الكرامه والشهامه والحميه والسطر، حماية المقف بوقت الضيق ودروع الخطر، نظراتهم دايم بعيده مبعده ما تقرب. شيخة مطر شيخة على عهد الملك عبد العزيز، الحاكم اللي هيبته ضمت قلوب الانجليز، الشيخة اللي راس فيها القوم في وقت وجيز، من دون ربعه راعي الفزعه وراعي المطلبي، فيهم شجاعة عنتر العبسيل يا شاف السيوف، فيهم كرامة حاتم الطايل يا شاف الضيوف، متعبين الخيل بالميدان ما فيهم ضعوف، واختامها صلى الله وسلم على وجه النبي، واختامها صلى الله وسلم على وجه النبي. يا مرحبا بضيوفنا اللي شرفونا بالوعد، عتاد ذعذع الهبوب وقوة زلزال الرعد، من لا حضر عذره معه الاول وعد مثل العهد، ظروف خلق الله تصرفها بعكس اللي تبي. مبروك يا نسل الشيوخ اللي لهم ظل وذرى، اهل الشجاعه والكرم نخبة مشايخ وامراء، يا مرحبا ترحيبة يدري بها اللي ما درى، ترحيب صامل من هل المجوب باهل الواجب. الله يحييكم بحفل ابناء عقل كد الخصوم، اهل اللزوم اللي على الموقف يسدون اللزوم، ضيوفهم على المعازة كل ليل وكل يوم، ريف الضيوف العافية بالماكل وبالمشربي، عقل زبون المرجلة لجت مفاعل الرجال، دون القبيلة ينثني ويعزها في كل حال، فالمرجلة وامورها كامل ولله الكمال، اهم شيء ان القبيلة تنتصر ما تغلبي. والشيخ تركي له مع اهل المعرفه وجه وجاه مشرف الربعه، وفي الموقف يشرف من نصاه. شيخ على وضح النقا وانقال له علم احتماه، الله يعزك يا الامير ويا عريب المنسبي. ومبروك يا ابراهيم يا الوافي ويا الشهم الكريم، عسى السعاده دايم بدنياك والفرحه تقيم، وتعيش في عز وغناه ومن نعيم الى نعيم، وتشوف ذريتك والاحفاد يا الحر لبي. وما اقول غير الله يديم افراح ذرية مطر، اهل الكرامه والشهامه والحميه والسطر، حماية المقف بوقت الضيق ودروع الخطر، نظراتهم دايم بعيده مبعده ما تقرب. شيخة مطر شيخة على عهد الملك عبد العزيز، الحاكم اللي هيبته ضمت قلوب الانجليز، الشيخة اللي راس فيها القوم في وقت وجيز، من دون ربعه راعي الفزعه وراعي المطلبي، فيهم شجاعة عنتر العبسيل يا شاف السيوف، فيهم كرامة حاتم الطايل يا شاف الضيوف، متعبين الخيل بالميدان ما فيهم ضعوف، واختامها صلى الله وسلم على وجه النبي، واختامها صلى الله وسلم على وجه النبي. يا مرحبا بضيوفنا اللي شرفونا بالوعد، عتاد ذعذع الهبوب وقوة زلزال الرعد، من لا حضر عذره معه الاول وعد مثل العهد، ظروف خلق الله تصرفها بعكس اللي تبي. مبروك يا نسل الشيوخ اللي لهم ظل وذرى، اهل الشجاعه والكرم نخبة مشايخ وامراء، يا مرحبا ترحيبة يدري بها اللي ما درى، ترحيب صامل من هل المجوب باهل الواجب. الله يحييكم بحفل ابناء عقل كد الخصوم، اهل اللزوم اللي على الموقف يسدون اللزوم، ضيوفهم على المعازة كل ليل وكل يوم، ريف الضيوف العافية بالماكل وبالمشربي، عقل زبون المرجلة لجت مفاعل الرجال، دون القبيلة ينثني ويعزها في كل حال، فالمرجلة وامورها كامل ولله الكمال، اهم شيء ان القبيلة. الشيخ تركي له مع أهل المعرفة وجه وجاه مشرف الربعة وفي الموقف يشرف من نصاه. شيخ على وضح النقا وانقال له علم احتماه، الله يعزك يا الأمير ويا عريب المنسبي. ومبروك يا إبراهيم يا الوافي ويا الشهم الكريم، عسى السعادة دايم بدنياك والفرحة تقيم، وتعيش في عز وغناه ومن نعيم إلى نعيم، وتشوف ذريتك والأحفاد يا الحر لبي. وما أقول غير الله يديم أفراح ذرية مطر، أهل الكرامة والشهامة والحمية والسطر، حماية الموقف بوقت الضيق ودروع الخطر، نظراتهم دايم بعيدة مبعدة ما تقرب. شيخة مطر شيخة على عهد الملك عبد العزيز، الحاكم اللي هيبته ضمت قلوب الانجليز، الشيخة اللي راس فيها القوم في وقت وجيز، من دون ربعه راعي الفزعة وراعي المطلبي، فيهم شجاعة عنتر العبسيل يا شاف السيوف، فيهم كرامة حاتم الطايل يا شاف الضيوف، متعبين الخيل بالميدان ما فيهم ضعوف، واختامها صلى الله وسلم على وجه النبي، واختامها صلى الله وسلم على وجه النبي. يا مرحبا بضيوفنا اللي شرفونا بالوعد، عداد ذعذع الهبوب وقوة زلزال الرعد، من لا حضر عذره معه الاول وعد مثل العهد، ظروف خلق الله تصرفها بعكس اللي تبي. مبروك يا نسل الشيوخ اللي لهم ظل وذرى، اهل الشجاعة والكرم نخبة مشايخ وامراء، يا مرحبا ترحيبة يدري بها اللي ما درى، ترحيب صامل من هل المجوب باهل الواجب. الله يحييكم بحفل ابناء عقل كد الخصوم، اهل اللزوم اللي على الموقف يسدون اللزوم، ضيوفهم على المعازة كل ليل وكل يوم، ريف الضيوف العافية بالماكل وبالمشربي، عقل زبون المرجلة لجد مفاعل الرجال، دون القبيلة ينثني ويعزها في كل حال، فالمرجلة وامورها كامل ولله الكمال، اهم شيء ان القبيلة تنتصر ما تغلبي. والشيخ تركي له مع اهل المعرفة وجه وجاه مشرف الربعة وفي الموقف يشرف من نصر، شيخ على وضح النقا وانقال له علم احتماه، الله يعزك يا الامير ويا عريب المنسبي. ومبروك يا ابراهيم يا الوافي ويا الشم الكريم، عسى السعادة دايم بدنياك والفرحة تقيم، وتعيش في عز وغناه ومن نعيم إلى نعيم، وتشوف ذريتك والأحفاد يا الحر لبي. وما أقول غير الله يديم أفراح ذرية مطر، أهل الكرامة والشهامة والحمية والسطر، حماية الموقف بوقت الضيق ودروع الخطر، نظراتهم دايم بعيدة مبعدة ما تقرب. شيخة مطر شيخة على عهد الملك عبد العزيز، الحاكم اللي هيبته ضمت قلوب الانجليز، الشيخة اللي راس فيها القوم في وقت وجيز، من دون ربعه راعي الفزعة وراعي المطلبي، فيهم شجاعة عنتر العبسيل يا شاف السيوف، فيهم كرامة حاتم الطايل يا شاف الضيوف، متعبين الخيل بالميدان ما فيهم ضعوف، واختامها صلى الله وسلم على وجه النبي، واختامها صلى الله وسلم على وجه النبي. يا مرحبا بضيوفنا اللي شرفونا بالوعد، عداد ذعذع الهبوب وقوة زلزال الرعد، من لا حضر عذره معه الاول وعد مثل العهد، ظروف خلق الله تصرفها بعكس اللي تبي. مبروك يا نسل الشيوخ اللي لهم ظل وذرى، اهل الشجاعة والكرم نخبة مشايخ وامراء، يا مرحبا ترحيبة يدري بها اللي ما درى، ترحيب صامل من هل المجوب باهل الواجب. الله يحييكم بحفل ابناء عقل كد الخصوم، اهل اللزوم اللي على الموقف يسدون اللزوم، ضيوفهم على المعازة كل ليل وكل يوم، ريف الضيوف العافية بالماكل وبالمشربي، عقل زبون المرجلة لجد مفاعل الرجال، دون القبيلة ينثني ويعزها في كل حال، فالمرجلة وامورها كامل ولله. المعرفة وجه وجاه مشرف الربعة، وفي الموقف يشرف من نصاه. شيخ على وضح النقا وانقال له علم احتماه، الله يعزك يا الأمير ويا عريب المنسبي. ومبروك يا إبراهيم يا الوافي ويا الشهم الكريم، عسى السعادة دايم بدنياك والفرحة تقيم، وتعيش في عز وغناه ومن نعيم إلى نعيم، وتشوف ذريتك والأحفاد يا الحر لبي. وما أقول غير الله يديم أفراح ذرية مطر، أهل الكرامة والشهامة والحمية والسطر، حماية الموقف بوقت الضيق ودروع الخطر، نظراتهم دايم بعيدة مبعدة ما تقرب. شيخة مطر شيخة على عهد الملك عبد العزيز، الحاكم اللي هيبته ضمت قلوب الانجليز، الشيخة اللي راس فيها القوم في وقت وجيز، من دون ربعه راعي الفزعة وراعي المطلبي، فيهم شجاعة عنتر العبسي يا شاف السيوف، فيهم كرامة حاتم الطايل يا شاف الضيوف، متعبين الخيل بالميدان ما فيهم ضعوف، واختامها صلى الله وسلم على وجه النبي، واختامها صلى الله وسلم على وجه النبي. يا مرحبا بضيوفنا اللي شرفونا بالوعد، عداد ذعذع الهبوب وقوة زلزال الرعد، من لا حضر عذره معه الاول وعد مثل العهد، ظروف خلق الله تصرفها بعكس اللي تبي. مبروك يا نسل الشيوخ اللي لهم ظل وذرى، اهل الشجاعة والكرم نخبة مشايخ وامراء، يا مرحبا ترحبة يدري بها اللي ما درى، ترحب صام المنهل المجوب باهل الواجب. الله يحييكم بحفل ابناء عقل كد الخصوم، اهل اللزوم اللي على الموقف يسدون اللزوم، ضيوفهم على المعازة كل ليل وكل يوم، ريف الضيوف العافية بالماكل وبالمشربي، عقل زبون المرجلة لجد مفاعل الرجال، دون القبيلة ينثني ويعزها في كل حال، فالمرجلة وامورها كامل ولله الكمال، اهم شيء ان القبيلة تنتصر ما تغلبي. والشيخ تركي له مع اهل المعرفة وجه وجاه مشرف الربعة، وفي الموقف يشرف من نصاه. شيخ على وضح النقا وانقال له علم احتماه، الله يعزك يا الأمير ويا عريب المنسبي. ومبروك يا إبراهيم يا الوافي ويا الشهم الكريم، عسى السعادة دايم بدنياك والفرحة تقيم، وتعيش في عز وغناه ومن نعيم إلى نعيم، وتشوف ذريتك والأحفاد يا الحر لبي. وما أقول غير الله يديم أفراح ذرية مطر.